في حدث غريب حصل في الكورة السنة دي. حاجة ما بتتكررش في العمر ولا مرة. كانتي لعب ماتشين على الستانفورد بريدج السنة دي مع تشيلسي. طبعا عارفين ان كانت راجع من اصابة طويلة، فكانت لعب ماتشين. ماتش كان في الاسبوع الثاني على الستانفورد بريدج قدام توتنهام، وكان المدرب ساعتها توخيل. ولعب بعد الاصابة، رجوعوا من الاصابة الماتش اللي فات قدام استون فيلا على الستانفورد بريدج برضه، ولكن كان المدرب جراهام بوتر. وطبعا عارفين ان جراهام بوتر اقال من تدريب تشيلسي. فالنهارده لو كان تلعب النهارده الماتش في الستانفورد بريدج ضد ليفربول، هيبقى تالت مدرب يتدرب تحت ايده كانتي السنه دي في تشيلسي. فطبعا عارفين الاستقرار الفني في تشيلسي يعني مش في احسن احواله. ومفيش شك ان ممكن الماتش الجاي في الستانفورد بريدج يكون تحت تحت اسم مدرب جديد. ممكن انريكي، ممكن ناجلزمان. هنشوف الفترة الجاية كانت هيتدرب تحت ايد المدرب الرابع هيكون اسمه ايه.